الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والمراد بتفطيره أن يشبعه، ولا يشترط في حصول هذا الأجر وهذا الثواب لمفطر الصائمين أن يكون الصائم فقيرا، فإن هذا العمل من باب الهدية وليس من باب الصدقة، والهدية جائزة بأن تدفع للفقير وللغني على حد سواء. وقد كان السلف رحمهم الله يحرصون حرصا كثيرا على إطعام الطعام، ويعدون هذا العمل من أفضل الأعمال وأحبها عند الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في الأقوال والأفعال، إنه على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.